لا اله الا الله، لا اله الا الله. اوس يا ولدي. ها يا جد. ها وش له القرية ساكتة وفاضية؟ يا جدي هذه القرية حكايتها حكاية. وش به؟ أنا أقول لك يا جدي، اسمع مني يا جدي واسمع حكاية هذه القرية. شوي شوي لنطيح يا ولدي. تقطب تقطب يا جدي تقطب. يلا يلا يلا. لوه يا جدي. ها شايف هذول الناس؟ ها هذا اللي مكسور. وش به؟ هذا يا جدي كان في سيارته ودائما يسرع ومتهور، والحين هو مكسور. لا حول ولا قوة إلا بالله. تعال اوريك شيء ثاني، تعال. لا إله إلا الله. يا جدي. ها شايف هذا اللي بالسجن؟ إيه هذا اللي بالسجن. وينه؟ يقول له ابو ريشه. هذا ايه. وش به؟ هذا يا جدي جالس على الجوال ومسرع وقاطع الاشاره وصدم له واحد ومات، والحين هو مسجون. لا حول ولا قوة إلا بالله. هذه القرية حكايتها حكاية يا جد. لا إله إلا الله. يا جدي. ها شايف هذا اللي على الكرسي؟ إيه هذا إيه وش به؟ هذا وايل الزهيري. لا إله إلا الله. مسكين جاي من دوامه والإشارة خضراء له الإشارة من حقه، وجاء واحد مقاطع إشارة الثانية ولخ الباب وشاله هو والسيارة، والحين الرجال مسكين مشلول، واخوه فارس اللي يسوق صار مشلول. لا حول ولا قوة إلا بالله. دنيا يا جدي دنيا. الله يكفيه جرة يا ولدي. جدي ها شايف هذا؟ شايف هذا؟ وش به بعد؟ الطويرش. اي وش به؟ هذا كان في طريق المشاة، تعرف إيه. طريق المشاة اللي ساحبين عليه نص السواقين؟ ايه اللي قدام الاشاره، الخطوط اللي زي لعبة البربر. اي اي اي. هذا كان يمشي وكان من حقه انه يعدي طريق المشاة، وجاء واحد قاطع الاشاره وهو جالس على الجوال وانتفه، والحين هو رجله مكسوره. لا حول ولا قوة إلا بالله. العالم كله متكسرة. يا جدي باقي ما شفت شيء، هذا حال القرية مع السيارات. لا إله إلا الله. الله يكفينا شر السيارات. مساكين يا جدي، تقطب لا تطيح. انا بداك يا ولدي شوي شوي لا يجينا حادث حنا بعد. شفت هذولا؟ ايه هذولا يا جدي ايه ولدهم ميت. لا أنت إله. شفت الرجال اللي بالسجن؟ ايه الرجال اللي قلنا لك ابو ريشه المتهور. ابو شيشه. ما هو بشيشه، ريشه. ايه ايه ايه. دبع ولدهم ومات، والحين هم حزنانين مساكين وبالعزاء. لا حول ولا قوة إلا بالله. دنيا يا جدي دنيا. الله يكفينا شر. تقطب زين يا جدي، انا فداك تقطب. يا ولدي شوي شوي نطيح. امسك يا جدي بس شوي. امسك. الله يا جد، الله يا لا. جدي. شايف ان هذا؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. وش بدا بعد؟ والله انا زيك يا جد، منبلش فيه ولا انزل انا فداك. هذا الرجال ما ادري وش لا عنده. اله الا الله. ترى ذا اول مرة لا اشوفها في القرية. تعال، هذا اول مرة ايه اشوفها في القرية يا جدي. من انت يا طيب؟ طايحة من طيارة بعد ولا وش به؟ دقيقة يا جدي، انا زيك. ما من انت؟ يا الله وش احكي لك وش اقول لك، تعبنا. قول يا الغالي. فقدنا ناس كثيرين بسبب الحوادث وبسبب السرعة. ايوه تعبنا والله تعبنا. كم ابو قاعد يبكي على ولده، وكم ام بعد قاعدة تبكي. طيب تعبنا السبب؟ من المثاليات والكلام الكثير، تعبنا. طيب ايش السبب؟ والله ما ادري، نقول سرعة، نقول قطع اشارة، نقول تجاوز النظام، وش نقول وش نخلي؟ تعبنا وحنا نتكلم بكل الاساليب. نبغى اسلوب جديد، نبغى نشوف حاجة. بس يا طيب اسلوب جديد؟ اركض انا في بديتك، جايك انا ابو الاسلوب الجديد، بس دي اللي تبغاه. خلنا نشوف. ابشر، تعال يا جدي. وش عندك؟ ننصح هذول الناس انا وانت. لا. وقف هنا يا جدي، انا فداك. إيه؟ وقف وقف. وش بتصدم انت؟ لا يا جد، نصيحتي جديدة ان شاء الله، طيب اذا ربي طول عمرنا. يا عيال! ها وش بك؟ اصبر يا جدي. يا عيال! لا اله الا الله. يا عيال. لا. وينكم يا عيال؟ جايكم انا الحين. وينكم؟ وين؟ يا سواق سيارة، يا سواق سيارة، لا تسرع اركض وهدي. هو يلا، لا تسرع اركض وهدي. هو يلا، لا تتعدى الإشارة، لا تتعدى الإشارة، الأحمر يعني لا تعدي. هو يلا، الأحمر يعني لا تعدي. أوه يلا، يعني لا تعدي. يا طيب. سواق السيارة، يا سواق السيارة، لا تسرع اركض وهدي. هو يلا، لا تسرع اركض وهدي. هو يلا، لا تعدي الإشارة، لا تعدي الإشارة، الأحمر يعني لا تعدي. والله الأحمر يعني لا تعدي. هو يلا، الأحمر يعني لا تعدي. افهم يا طيب، افهم. هو يلا، القيادة شطارة، القيادة شطارة، ما هي علامة حدي. هو يلا، ما هي علامة حدي. هو يلا، قايل لكم ما هي تحدي. لا ركبت الغمارة، لا ركبت الغمارة، أحس إنه ما حد قدي. شرب أنا شرب. هو يلا، أحس إنه ما حد قدي. أوه يلا، يا سواق السيارة، يا سواق السيارة، لا تسرع اركض وهدي. هو يلا، لا تسرع اركض وهدي. هو يلا، لا تعدي الإشارة، لا تعدي. هو يلا، الأحمر يعني لا تعدي. والله يا ماني لا تعدي انت. هو يلا، كل شارع وحارة، كل شارع وحارة، لا لا تقفوا ضدي. أجيب العيد، أجيب. هو يلا، لا لا تقفوا ضدي. هو يلا، في عمود الإنارة، في عمود الإنارة، صدمت ضمني خدي. هو يلا، صدمت ضمني خدي. أوه يلا، يا سواق السيارة، يا سواق السيارة، لا تسرع اركض وهدي. هو يلا، لا تسرع اركض وهدي. أهلك في البيت يستنوك يا الغالي، لا تتسرع. لا تعدي الإشارة، لا تعدي الإشارة، الأحمر يعني لا تعدي. والله يا غالي لا تعدي. هو يلا، الأحمر يعني لا تعدي. سيب الجوال، سيب الجوال عني. خذوا هذه العبارة، خذوا هذه العبارة، أنا أسمح من جدي. جدي. هو يلا، أنا أسمح من جدي. هو يلا، القيادة شطارة، القيادة شطارة، ما هي علامة حدي. افهم. هو يلا، ما هي علامة حدي. أوه يلا، يوه. يا سواق السيارة، يا سواق السيارة، لا تسرع اركض وهدي. خليني قدام يا طيب. لا تسرع اركض وهدي. هو يلا، لا تعدي الإشارة، لا تعدي الإشارة، الأحمر يعني لا تعدي. هو يلا، الأحمر يعني لا تعدي. هو يلا، هلا هلا. okay كذا يا شباب، امورنا في السمباتيك. السرعة ترى ما هي كويسة ولا هي بزينه، انتبهوا لسياراتكم واتركوا عنكم الجوالات، والدنيا لاحقين عليها ونعيد. لا لا، امزح امزح. شكرا شكرا تفاعلكم. هو يلا. ما قضت. في الزبالة، في الزبالة. لا لا لا.